أنا أعترض على شعار السيد مقتدى الصدر عندما يقول أن رئاسة الوزراء يجب أن تكون صدرية قح. ليش هم الكتلة الأكبر؟ لا، وين كان؟ رئاسة الوزراء يجب أن تكون عراقية قح، وليس هو هم يقول عراقية. اي خلي يقول عراقية، خلي بطلنا من هاي. ما ليش غير استحقاق انتخابي؟ عيون حبيب قلبي، العراق لا ملك بيت الصدر ولا ملك بيت الحكيم ولا ملك بيت آل النجيفي ولا ملك آل السيستاني ولا ملك آل فلان ولا ملك آل فلان. العراق ملك العراقيين. اي رئاسة الوزراء ملك الكتلة الأكبر. رئيس مهما كان هو رجال رئاسة وزراء يريد يخدم كتلته لو يخدم العراق. رئيس وزراء العراق يجب أن يكون عراقي قح. زين. يعني هذا واحد. أما هاي لجنة التنسيق فهي واضح رد على الخسارة مبينة، لأن كل الموجودين هم خسروا. إذا يجي رئيس وزراء من أي كتلة العراق يكتب عليه البوار، يجب أن يكون من خارج الكتل وإلا بلاء. وهاي هم راح يجي ضعيف وما مسنود ونرجع نفس المشكلة. يجي ضعيف أكثر مما أحسن ما يجي دموي.